وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. الله أكبر، الله أكبر، سبحانك يا رب، ما شاء الله. يا شيخ حرك، نورتمونا وشرفتمونا. نورتم عاصمة الهند، ما شاء الله. ديارنا لقد نورت هذه القاعة، لقد نورت ديارنا الهند، لقد نورت عاصمة الهند، وتنتشر قراءتكم في جميع القارة الهندية إن شاء الله. إن شاء الله. اللهم زيدك، ما شاء الله.